سيونس ديال اليوم. اول شيء بغيتكم تعرفوه على البي او هو انه غنقراو فيه يعني كاين فيه لانتروداكسيون، كاين فيه لي برينسيپو كونسيبت البي او يعني المفاهيم الاساسيه في البي او واللي هما 7 وغنشوفوهم ان شاء الله يا ربي كل واحد بوحدو. من بعد غنقراو ان شاء الله لا بروغراماسيون غرافيك علي دو لون اي دو سون. هذه الشابيتر الثانيه والاخرانيه نكملوا هاد الشابيتر الاولانيه ونطرقوا ليها. الو في لانتروداكسيون عفوا خاصني نبارطاجي معكم ليكرون ديالي. واش كتسمعوني؟ كنسمعوا. وي اختي ايمان. وبالنسبه لليكرون واش كتشوفوا يعني واش بارطاجيت معكم؟ في واحد يجاوبني خايله واش ليكرون ديالي بارطاجيت معكم ولا لا؟ بارطاجات اختي بارطاج. مزيان. الو واش كيبان لكم بي دي اف اللي انا كنقرا منه؟ كيبان كيفاه؟ مزيان. الو في لانتروداكسيون الاستاذ بعدا اول شيء هاد البي او كتقرا سوا بالجافا سوا بالسي بلس بلس، والبروف ديالنا ركز اكثر على الجافا. في لانتروداكسيون كيهضر فقط على على التاريخ ديال الجافا. وانا لي نوت الاساسيين ولا الحوايج الاساسيه اللي لقيت بلي خاصني نعقل عليهم كتبتهم هنايا اللي كيتمثلوا ثلاثه ديال الجمل. اولا الجافا سي ان لونغاج دو بروغراماسيون اورينتي اوبجي ريسومبلون او سي بلس بلس، يعني هي كتشبه سي بلس بلس. elle a été développée en 1991 par Sun Microsystems، يعني ديفلوبات في 1991 طرف Sun Microsystems. وكلمه نيتسكاب سي جوست ان نافيغاتور، كتبتها غير باش الا لقيتوها في شي بلاصه في شي كونكور ولا في شي بلاصه ما تعرفوها باللي سي جوست ان نافيغاتور. صافي. بالنسبه اللي باغي يقرا اكثر يعني على على التاريخ ديال الجافا راه يمشي يقلب عليه. صافي. الو البروغراماسيون اورينتي اوبجي نقدروا نخدموها سواء افيك نيتبينس لابليكاسيون نيتبينس ولا افيك لابليكاسيون اكليبس. صافي حاليا هادشي اللي كاين. غندوزو دابا بالنسبه لهاد البي دي اف ان شاء الله نكون نبارطاجي معكم في الجروب. في هاد لاباج الاولانيه راكم كتشوفوا شنو كاين فيه، ومن بعد كتبت لي مو ديفيسيل بالنسبه ليا انا وان شاء الله تستفيدوا منهم. دابا غندوزو ليسونسيال. الشابيتر الاولاني لي كونسيبت دو بي او الوغ اول شيء هضرت عليه هو انه الا كانوا عندنا لي ستركتور دو دوني الا كانوا عندنا لي ستركتور دو دوني وعندنا لي زالغوريثم راه اوتوماتيكمون حنايا غنفهموا بلي غنقدروا نديروا دي بروغرام. نفس الشيء كتبتو لتحت غير بطريقه اخرى، انه الا كانوا عندنا لي دوني المعطيات وعندنا لي ميثود الطرق راه نقدروا نكريو ان اوبجي، نقدروا نكريو شي حاجه. كنظن بلي هادشي واضح. في هاد البروغراماسيون اورينتي اوبجي كاين مصطلحات اللي بغيتكم تفهموهم وتستوعبوهم، بحال مثلا لا كلاس و اوبجي. لا كلاس فاش كتسمعوا لا كلاس راه بحال مثلا عندنا ان بلون، عندنا واحد لو بلون اللي وفاش كتسمعوا لو بلون راه شي حاجه اللي ابستري، شي حاجه اللي ما كايناش على ارض الواقع. شي حاجه اللي ما كايناش على ارض الواقع بحال ان بلون كما قلت لكم. و اوبجي شي حاجه اللي كاينه على ارض الواقع.
يعني بحال مثلا نتوما غتجيو تعملوا واحد لو بلان اللي غتبنيو على الاساس ديالو غتبنيو بزاف ديال الديور. اول دار مثلا غتبنيوها راه سي ان اوبجي، هذيك سي ان اوبجي. الوغ هاد لوبجي هذا عنده دي زوتر نو، يعني عنده اسماء اخرين بحال اتريبي، élément de la classe, variable ولا instance de la classe. يعني هادو خاصكم تعقلوا عليهم باش ان شاء الله فاش تلقاوهم في لي زيكزارسيس ما تلفوش، يعني غتكونوا فاهمين شنو هي. الا سمعتوا اتريبي غتفهموا بانها سي ان اوبجي، وغتفهموا بانها سي ان فاريابل سي ان انستانس دو لا كلاس. مزيان. دابا اللي خاصكم تعرفوه انه باش ندوزو من المرحله ديال ديك لو بلون ديال من المرحله اللي ابستري شي حاجه اللي ما كايناش في الاوبجي، كاين واحد المرحله كتسميها لانستونسياسيون. غتقولي لي دابا شنو هي هاد لانستونسياسيون؟ لانستونسياسيون هي لو في ديال انك تكري ان اوبجي من خلال واحد لا كلاس، صافي كنظن بلي واضحه. وفي خلال هاد الانستونسياسيون دابا هي كنعتبروها بحال اوبيراسيون، يعني الاوبيراسيون اللي كتكونسيستي انك تكري واحد لوبجي انطلاقا من اون كلاس. في هاد الانستونسياسيون هادي نقدروا نكريو فيها لوبجي، نقدروا انيسياليز زائد نقدروا انيسياليزيوه، يعني نقدروا نعطيو له اون فالور انيسياليزي. الو صافي هادشي اللي كاين لحد الان. نتمنى انكم تكونوا استوعبتوا شنو هي لا كلاس، خديتوا الفكره على لا كلاس وخديتوا فكره على شنو هو اوبجي، والمرحله ديال الانستونسياسيون اللي كنكريو فيها وكان انيسياليزيو فيها، اللي نقدروا نكريو انيسياليزيو اون ميم طون فيها لوبجي. دابا غندوزو لي برينسيپو كونسيبت دون لا بي او. هاد لي كونسيبت يعني المفاهيم الاساسيه في بي او غنقراو 7 ديال المفاهيم اللي هما لونكابسولاسيون، لا كومبوزيسيون، البوليمورفيزم، ليريتاج اكسيتيرا. غنشوفوهم من بعد. غندخلو دابا في اول مفهوم، اول كونسيبت اللي هو لونكابسولاسيون. لونكابسولاسيون قلنا غير كتعني التغليف. حنايا طبعا شنو الهدف ديالنا، شنو اللي غنغلفو هنايا؟ راه غنغلفو لي دوني، المعطيات ديالنا، باش حنايا عارفين بانه فاش كنغلفو شي حاجه ما كنغلفو شي حاجه الا وباغيين يعني نحافظوا عليها، يعني راه هذا هو الهدف. اللي بغيتكم تعرفوه في هاد لونكابسولاسيون وتبقاو عاقلين عليه ان لي فاريابل خاصهم يكونوا بريفي، يعني بريفي، ما يفوتوهمش لي زوتر بروغرام. وباش نعرفوا pour savoir la valeur d'un variable on utilise la méthode. باش نعرفوا لا فالور ديال واحد الفاريابل كنستعملوا لا ميثود get، وكنديروا حداها كتكتب حداها الاسم ديال الفاريابل وديك بين قوسين. ولكن باش نشونجيو لا فالور ديال ديك الفاريابل كنستعملوا اون اوتر ميثود اللي هي set، وكنديروا حداها الاسم ديال الفاريابل وديك لي بارونتيز. هادشي ضروري بغيتكم تبقاو عاقلين عليه. دابا غندوزو ليكزومبل اللي اقترحتو انا لهاد المفهوم. ولكن قبل بغيت نشرح لكم كيفاش تدخلوا لإكليبس. اول شيء خاصكم تكريو ان دوسيي، بحال انا كريتو بروغرام سميتو بروغرام إكليبس. هذا اول شيء خاصكم ديروه. من بعد غتدخلوا لإكليبس، بروغرام إكليبس. وشنو بغيت نقول لكم هنايا، هاد فاش كنا كنقراو ديف سي بلس بلس يعني بروغراماسيون سي، كنا كنكريو جوست اون باج باش نكريو ان بروغرام كنكتبو فقط باج وحده.
ولكن هنايا في الجافا نقدروا نكريو بزاف ديال لي باج بحال في الويب مثلا. مثلا كنا كنكريو دو باج HTML و C++، ولكن في النهايه راه كيعطيونا من ريزلت. الوغ احنا دخلنا الاكليبس باش تكريو ان بروجي. خاصكم تمشيو هنايا تعملوا جافا بروجيكت، غتعطيو له الاسم وداك الاسم هو اللي غيبان هنايا. شوفوا انا سميتو انكابسولاسيون، جيسبر يكون هادشي واضح يعني باين لكم. انكابسولاسيون من بعد ما تكريو الاسم ديال البروجيكت غتمشيو تكريو كلاس من هنا من هاد السي بلس. الوغ هاد انكابسولاسيون مثلا كنكتبوها دابا غنمشيو للسورس، غتكليكيو على سورس، من بعد عاد غتمشيو تكليكيو على هادي باش تكريو لي كلاس اللي بغينا نكريو. الوغ بحال هنايا انا كرييت امبلويي وكرييت مين. الوغ هذا لونكابسولاسيون كرييت جوج في هذا ليكزومبل، كرييت جوج ديال لي كلاس. الكلاس الاولى امبلويي، بحال مثلا الا كانوا عندنا موظفين وبغينا نعطيوهم الصالير ديالهم. اول شنو اللي غنحتاجو الفاريابل نو وغنحتاجو الفاريابل صالير. هما هذا لو تيب ديالهم. هنايا راه كيبان لينا لو نون ديال لا كلاس، هنايا كيكون الاسم ديال لا كلاس. شوفوا سميتو امبلويي هو كيكون هنا. وفي انكابسولاسيون قلت لكم خاص لي فاريابل يكونوا بريفي، فانا كتبت هنايا بريفيت خاص ضروري يكونوا بريفي. عقلوا على هذه. من بعد كنمشيو من بعد ما ديكلارينا لي فاريابل ديالنا غنمشيو نكريو لا كلاس مين ولا لا كلاس برينسيبال، ضروري نكريوها. من بعد حتى هي غتكري فاش غنكريوها غتبان لينا هاد الكتابه بيبليك كلاس مين يعني الاسم ديال لا كلاس، ومن بعد بابليك ستاتيك فويد مين ولا ميثود مين صافي. الوغ هنايا غنمشي نكريي واحد لوبجي. باش نكريو واحد لوبجي كنستعملو هاد الطريقه، كنكريي لوبجي امبلويي. راه هادو ماشي بحال هادي او مينيسكول وهادي او ماجيسكول، يعني نقدر نسمي هنايا اي شيء، ماشي ضروري نعطي لها نفس الاسم يعني امبلويي. الوغ انا كرييت هنايا واحد لوبجي امبلويي. لو تيب ديالو غيكون هو لا كلاس. شوفوا هذا اوبجي ولو تيب ديالو هو الاسم ديال لا كلاس. كنديرو ايكال نيو يعني كنقول له كريي ليا هاد لوبجي امبلويي دو تيب امبلويي. وهذيك كنضيفو هاد لانستركتور، هذه كنقولوا لها انستركتور. ودائما هاد انستركتور كيكون عندها نفس الاسم ديال لا كلاس ديال هاد لا كلاس هذه، كنزيدو ديك لي بارونتيز. الوغ هاد الميثود هادي راه ما كتريتورني ليا والو. هاد الانستركتور هادو هادي راه ما كتريتورني ليا والو. الوغ من بعد غنمشيو نكريو لا ميثود جيت نون. قلت لكم باش نعرفوا لا فالور ديال الفاريابل كنستعملوا لا ميثود جيت وحداها الاسم ديال الفاريابل. يعني حنايا كرينا الاسم ديال الفاريابل وديك لي بارونتيز كنقولوا له ريتورني ليا الفاريابل. من بعد الجيت يعني من بعد ما نعرفوها بغينا نبدلو ديك الفاريابل. عملنا هنايا هاد سترينغ يعني النوع ديال داكشي اللي غيريتورنيه ليا بحال كما كنا كنعملو في لي فونكسيون. من بعد عملنا سيت نون باش نبدلو الفاريابل. هاد هنايا هادو كنسميوهم اللي كيكونوا دابا عندنا سيت نون
هاد اونتر بارونتيز داكشي اللي كيكون هنايا، ديك لي فاريابل اللي كيكون هنايا كنسميوهم لي فاريابل لوكال، وهادو اللي كيكون هنايا هادو دابا نفس الاسم، ولكن الا لاحظتوا هنايا كتبها لي بالاسم عفوا بلون مختلف، وهنايا بلون مختلف. هاد جوج الالوان مختلفين. علاش؟ حيتاش هادي كيعتبرها فاريابل لوكال وهادي كيعتبرها فاريابل دانسونس. هادي فاريابل لوكال كتستعمل يعني غير هنايا في هاد الميثود هادي، ولكن الفاريابل دانسونس راه معرفه في هاد البروغرام كامل. ماشي دابا قلت له هنايا ديس بوان نو لو مو كلي ديس كيعني بانه كنقول له جيب لي هاد الفاريابل لوكال اللي ديكلاريتي هنايا وخزنها ليا ستوكيها ليا في الفاريابل دانستونس نو. صافي فهمتوا هادي؟ الو ندوزو هنايا نفس الشيء بالنسبه للصالير. اول شيء افيشيت الصالير، من بعد بغيت نشونجيه نفس الشيء، هذه سي اون فاريابل لوكال مشيت خزنتها في لا فاريابل دانستونس. مزيان دابا حنايا عملنا ديك الشيء، افيشينا الفاريابل لي فاريابل ديالنا، يعني وصلنا اننا نعرفوهم ووصلنا اننا نبدلوهم ونجيو غنمشيو دابا لا كلاس مين. الا لاحظت واحد الحاجه هنايا في لا كلاس مين، هاد لو مو ستاتيك، علاش درنا هنايا هاد لو مو ستاتيك؟ هاد بعدا هاد بوبليك راه هي سي ان موديفيكاتور بحال ديك بريفايت بريفي، يعني كتعني بانه غتكون هاد لا كلاس هادي غتكون بوبليك غيشوفوها لي زوط بروغرام. وهاد ستاتيك هادي شنو كتعني؟ هاد ستاتيك كتعني باللي هاد الميثود هادي غتكون عفوا هادشي اللي مكتوب هنايا يعني لا ميثود مين غتكون يعني بحال نقولوا كاع دوك اللي داكشي اللي كاين هنايا يقدر يرجع ليه، حيتاش في بلاصه الهدف من هاد ستاتيك هذا انه ما يكونسوموش بزاف ديال لي سباس في الميموار، بمعنى انه كنا نقدروا نديروا جوست اون سول باج غير هنايا. وشنو اللي غنديرو في كل مثلا حنايا عملنا هنايا سترينغ ديت نو سيت نو، من بعد هنايا غنديرو لا ميثودين باش نافيشيو هاد غنجيو لهادشي من بعد. الوغ صافي جيسبر تكونوا فهمتوني. معرفتش واش قدرت نوصل لكم الفكره في بلاصه، يعني اللي بغيت نوصل لكم انه في بلاصه ما نبقى نعاود لهادشي كل مره هنايا هاد البروغرام هذا ونضيع الميموار، فضلت انني نكتبو هنايا بوحدو وكل مره يعني يكون كيتعلق بديك الشيء الاخر. واش فهمتوا هذه الفكره هذه؟ الا ما فهمتوش قولوها. عفوا ما سمعتكش اللي هضرت. شويه باقي ما فهمناهاش مزيان. الوغ شنو اللي باقي ما استوعبتوش مزيان لحد الان؟ واش راكم غاديين معايا مزيان؟ مزيان. الوغ اللي بغيتكم تعرفوه وتشدوه في هادشي اللي كنت نقول دابا هو ان هاد ستاتيك هادي الهدف منها اننا ما نضيعوش لا ميموار، ما نكونسوميوش بزاف ديال ليسباس في لا ميموار، حيت لو كان ما عملناهاش هنايا كنا نقدروا نجيبوا هادشي ونكريوه في هذا ونكتبوا يعني ديكشي اللي كتبناه هنايا في هاد الكلاس مين كنا نقدروا نجيو نكتبوه هنايا في هاد لا بروغرام هادي وكلويو. ولكن كنا غنبقاو نعاودوه بزاف ديال المرات. صافي هادشي اللي بغيتكم تشدوه، يعني هذا هو الاساس من ديك ستاتيك. علاش كنديروا هادشي؟ باش الا تسولتوا عليها انه يعني لا بوبليك، يعني ديك الكلاس امبلويي كتعيط لها، يعني كتكون بوبليك. لا هذه كتكون يعني كتكون بوبليك. المهم جيسبر تكونوا فهمتوا. المهم غندوزو
الا كانت شي حاجه من بعد المهم تبان لكم. طيب ما عرفتش شنو باش غنشرح لكم اكثر. الوغ اللي المهم اللي بغيتكم تعقلوا عليه ان هاد ستاتيك كنستعملوها باش ما تكونش اون كونسوماسيون بزاف ديال لا ميموار. هنايا شنو عملنا؟ هنايا كريينا واحد لوبجي امبلويي ها هو ودو تيب. شوف كنقولوا هنايا كريي ليا ان اوبجي امبلويي دو تيب امبلويي. يعني لو تيب هنايا كيكون الاسم ديال لا كلاس، وهنايا في الاخر كنعملوا نفس هذه كنسميوها كونستركتور. كنعملوا هنايا ان كونستركتور، وهذا الكونستركتور كيكون عنده الاسم نفس الاسم ديال الامبلويي، نفس الاسم ديال لا كلاس عفوا. صافي من بعد كنقول له هنايا نمشي لهاد اوبجي، هاد اوبجي امبلويي، وبدل ليا الاسم ديال الفاريابل النو، ما يخليهش نو ويدير فيه عالي علوي مثلا ولا اي حاجه. المهم من بعد نفس الشيء هنايا تيت سالير، بدلت السالير عاود يعني بدلته بهذا الرقم 5000. وباش نافيشي كنستعمل هاد لو موكلي من في بروغراماسيون سي كنا كنكتبوا برينت. دابا هنايا برينت اف، دابا هنايا لا، هنايا كنستعملوا لو موكلي سيستيم بوان اوت بوان برينت باش يافيشي. شنو بغيتو يافيشي ليا؟ بغيتو يافيشي ليا داكشي اللي درتو انا في لوبجي امبلويي هاد عالي علوي، وباش يافيشي قلت لكم بوغ سافوار يعني لا فالور لا فالور ديال الفاريابل كنديرو جيت نو، جيت الاسم ديال الفاريابل. نفس الشيء هنايا فاش غنمشيو نشوفوا هاد البروغرام شنو غيافيشي لينا. غنشوفوا كيافيشي لينا داكشي اللي عطيتو هنا، داكشي اللي عطيت الفاريابل نو. واش واضح هادشي لحد الان؟ واش فهمتوا شنو هي لونكابسيلاسيون؟ واش ماشي واش فهمتوا هاد القضيه ديال لي كلاس وشنو كنكتبوا فيهم؟ واش خديت ايميدي ولا باقي عندكم غموض كثير؟ فهمنا شويه، شكرا. مزيان. الو غنرجعوا للبي دي اف ديالنا. غنرجعوا للبي دي اف. صافي فهمت. باش تكون فهمتوا هاد الزوم داكشي الا درتو هاد ليكزومبل، يعني فهمتوا كيفاش كنكريو ان اوبجي في واحد لا كلاس، وفهمتوا هاد لي موكلي، وفهمتوا هاد لي ميثود سيت نو جيت نو. هادي راه شي حاجه مزيانه باش من بعد تلقاو في لي زيكزومبل الاخرين ولا نهار يديرهم يعني يخدمهم معنا البروف ما يكونش داك الغموض ديال انه اول مره كتشوف الحاجه غتفهموا يعني شنو الغرض منها. اجي نسقسيك هاد البارتي معتمده على الفهم ديك الميثود سيت و جيت. صح. جيسبر تكونوا فهمتوا هاد جيتو سيت. وي ما يكونش وي فهمنا. الو ندوزو دابا. الا كنتو عقلتوا دابا هنايا كنفكر لكم انه في لونكابسيلاسيون اكسبت الو الا كما قلت لكم الا عقلتوا كنت قلت لكم ان في لونكابسيلاسيون لي فاريابل خاصهم يكونوا بريفي. قلنا ديك نو وديك سالير يكونوا بريفي، ولكن من بعد قلت لكم راه نقدروا نوصلوا ليهم ونبدلوا فيهم لا ميثود جيت او سيت. غتقولوا لي علاش حنايا بغينا نخليهم بريفي ومن بعد كتقول لينا توصلوا ليهم وتبدلوهم؟ علاش؟ شنو الغرض زعما شنو المغزى من هذا الشيء؟ حيت بحال الا كاين تناقض هنا. الوغ المغزى من هذا الشيء يعني لوبجيكتيف ديال لونكابسولاسيون هو انك تخلي البروغرام الوغ كما قلت انك تخلي البروغرام ايفولوتيف، يعني قابل للتطوير par d'autres programmeurs sans qu'ils connaissent les détails du code principal. يعني
تخلي لي زوت بروغرامور يقدروا يطوروا من البروغرام ديالك، ولكن ما عمرهم يقدروا يوصلوا لي ديتاي ديال البروغرام برينسيبال اللي صايبتيه انت. هادشي اللي كاين في لونكابسولاسيون. واش لونكابسولاسيون مفهومه بالنسبه لكم حاليا؟ حيتاش الغرض ديالي انكم تخرجوا من هنا وانتم فهمتوا لونكابسولاسيون شنو هي وشنو الغرض منها. وي مفهوم. مزيان. دونك دابا ندوزو الدوزيام كونسيبت واللي هو لا كومبوزيسيون. هذا كونسيبت مزيان حلو ما فيه حتى شي حاجه معقده. قال لك بدي لي زوبجي انكلي لي زان دون لي زوتر، يعني لوبجي كيكون واحد داخل لوطر. بمعنى انا نشوفوا ليكزومبل ديالنا. غنكريو ان اوبجي اللي سميتو بوين، ندو لي فاريابل ديالو اكس و ايغريك دو تيب ريال. غنكريو ان اوتر بروجي سيركل دائره عنده جوج ديال لي فاريابل اللي هما غايون او سونتر. غايون دو تيب ريال و سونتر غتكون دو تيب بوين. دي بوين هي براسها ان اوبجي. فهمتوني كيفاش دير بوين؟ سي ان اوبجي وراها داخل واحد اوبجي. هي لو تيب هي سي ان تيب في واحد لوبجي اخر. يعني عادي ما كاين حتى شي حاجه اللي غير واضحه هنا. غندوزو دابا troisième concept اللي هو لو بوليمورفيزم. لو بوليمورفيزم شنو تعرفوا في هذا البوليمورفيزم؟ اول شيء شنو هي البوليمورفيزم اونغا؟ هي تعدد الاشكال، شي حاجه اللي كتاخذ بزاف ديال الاشكال. بحال مثلا الا قلت لكم بوليغون هو واحد كيكون واحد الشكل اللي متكون من بزاف ديال القطع، فيه فقط قطع. بحال مربع راه كيتكون من القطع، هو سي ان بوليغون. مستطيل سي ان بوليغون. الخماسي سي ان بوليغون. الشكل الخماسي سي ان بوليغون. يعني هو بوليغون في المفهوم العام، ولكن يقدر يتحول لبزاف ديال الاشكال، يقدر يكون بزاف ديال الاشكال. الوغ اللي بغيت تعرفوا هنايا قال لك permet de manipuler des objets sans connaître tout à fait leur type. ودوزو صراحه هزيت غير الجمل اللي مهمين هنايا. قال لك سي ان برينسيپ اكستريمومون بويسون اون بي او او كي كومبليت ليريتاج. انا مشيت هنايا على الطريقه اللي خدم بها البروف. نورمالمون كان خاصو يسبق ليريتاج، نقراو ليريتاج الاول عاد نقراو البوليمورفيزم، ولكن ما علينا. قال لك هو هاد البرينسيپ هذا راه ضروري في البي او او وكيكمل لينا ليريتاج بالعربيه راه هي الوراثه. واللي حضروا مع الاي ام ال غيفهموا غيستوعبوا هذا الشيء ديال ليريتاج والبوليمورفيزم كثر. Alors permet de créer un array list de la classe mère et l'on remplir par l'objet qu'on veut. Le polymorphisme array list هي كنقصدوا بها طابلو. إذا نقدروا نكريو واحد الطابلو دو لا كلاس مير ونعمروه باي اوبجي بغينا. غندوز غير هاد القضيه ديال شيان نيو شيان، فقط كنشرح فيها ديك القضيه كيفاش تكريي ان اوبجي اللي سميتو نكريو ميو. يعني نكريو ان اوبجي اللي سميتو شيان ديالو هو الشيان. هذا غيكون الاسم ديال لا كلاس، وهذا سي ان كونستركتور. كيكون عند هاد الكونستركتور كيكون بنفس السميه ديال لا كلاس، وكنزيدو معاه هاد لي بارونتيز هنا. غندوزو دابا الاكزومبل في هاد البوليمورفيزم. قال لك كريي ليا اون كلاس سالير اللي كتكون من جوج ديال لي فاريابل سالير دو تيب دوبل و اسم دو تيب لو نون دو تيب سترينغ و ان كونستركتور بارامتري اللي هو لو نون. ودابا الا سمعتو كونستركتور كنظن بلي كتكون يبان لكم ديريكت هادي يعني هادشي اللي كيكون في الاخر ديال الكرياسيون ديال ان اوبجي. يعني ما غيبقاش غموض ديال انه شنو هي كونستركتور. من بعد طلب لينا نكريو اون ميثود دو سترينغ بور ريبريزونتي لو سالاريي و اون اوتر ميثود اللي كتافيشي لينا السالير. دوزيام شوز قال لينا نكريو دي كلاس في
يعني المهم دي كلاس في اللي غنسمي هما ديريكتور وشيف واوفير. ابخي خلينا نكريو عاود ان كلاس بيمون اللي سميتو بيمون كي كونتيان ان الرايليست اللي غتكون فيه واحد طابلو اللي غيكون فيه واحد هاد لا كلاس هادي غيكون فيها واحد طابلو دي سالاريي اي افيش لو بيمون. دابا غندوزو للحل. يقولوا في لونكابسيلاسيون كنا كرينا جوست دو باج دو كلاس وعطاونا ان ريزولتا. وهنايا غنكريو ماشي غير دو كلاس، غنكريو تبارك الله بزاف ديال لي كلاس وعندنا هاد البوسيبيليتي. غنكريو 1 2 3 5 ديال لي كلاس، غنكريو 5 ديال لي كلاس. الوغ غنمشيو نشوفو هادشي في كليبس باش نفهمو اكثر. نحيدو هادو بعدا. الوغ غنرجعو دابا للتمرين وغنشوفو شنو قالوا لينا نكريو وغنمشيو دقة بدقة. الوغ اول شيء قالوا لينا نكريو هو لا كلاس سالير اللي كتكون. قالوا لينا نكريو لا كلاس سالير، انا سميتها هنايا سالاري. الوغ اللي كتكون من دي فاريابل سالير ونو و يا صافي هادشي اللي كلينا هنايا. غتسمحوا لي حيت انا صراحه هاد الله باقي ما راجعتش هاد البوليمورفيزم مزيان، يعني باقي ما ضبطتهاش مزيان، ولكن المهم نحاول نشوف لكم. الوغ سامحوني حيت غنبقى نهضر غير بشويه وغنبقى نتعتع. الوغ اول شيء هنايا عندنا بروتيكتد، هاد الموديفيكاتور بروتيكتد. هذا كيعني بلي لي زوطخ كلاس، يعني هاد لي كلاس في ديال هاد لا كلاس سالاري يقدروا يبدلوا في هاد لي فاريابل، ولكن لي زوطخ بروغرامور ما يقدروش. لا لي زوطخ كلاس اللي ما كينتميوش لهاد العائله هادي راه ما يقدروش يبدلوا. زعما جيسبر تكونوا فهمتوا هذه القضيه. الوغ شنو كاين تما اخر؟ كريينا جوج ديال لي فاريابل، هذه قضيه باينه، وان كونستركتور بارامتري اللي هو لو نو. الوغ هنايا شنو عملنا هنايا كريينا هاد سالاريي كونستركتور. ها هي كريينا سالاري كونستركتور سالاريي سميتها سالاريي، وديكلارينا فيها واحد الفاريابل لوكال اللي هو نو. وهاد نو مشينا سي ان فاريابل، بما انها سي ان فاريابل لوكال حنايا مشينا خزناها ستوكيناها في الفاريابل دانستونس اللي هي نو باستعمال لو مو كلي بيس. ها نشوفوا من بعد شنو مطلوب منا. قالوا لينا من بعد نكريو ان ميثود دو سترينغ بور ريبريزونتي لو سالاريي. نشوفوا كيفاش درنا هاد سترينغ. هاد مشينا كريناها هي سترينغ. جينا كرينا لا ميثود في سترينغ هي بهاد كان عندنا هادي اوفر رايت. صراحه باقي ما عرفت شنو الغرض من هاد اوفر رايت. ها هي كريناها دو تيب سترينغ، يعني هاد لا ميثود هادي غتريتورني ليا شي حاجه اللي هي لو نو. غتسمي دابا شنو الغرض من السترينغ. والله الا كما قلت لكم باقي شنو الفرق ما بين الكونستركتور ولا ميثود؟ دابا عندنا واحد الكونستركتور سالاري وعندنا الميثود تو سترينغ، ماشي بحال يمكن. سؤال مزيان. الفرق هو ان كونستركتور
ما كيروتورني ليا والو، ولكن الميثود كتقدر تروتورني ليا شي حاجه. مزيان فهم. الوغ كنا في هذيك تو سترينغ كما قلت لكم باقي ما عرفتش شنو الغرض ديالها منها، ولكن باقي غنشرحها الا بغيتو، يعني نعمل لكم اون اوتر سيونس نكون نشرح لكم فيها الله، واخا. هاد الاوفررايد شنو الغرض منها. الله يهديك. الوغ شنو مطلوب لنا نديرو هاد لا ميثود تو سترينغ؟ حنايا درناها كتكون بهاد الطريقه، كتسبق هاد اوفررايد اروبا اوفررايد بوبليك سترينغ، يعني هذا لو تيب ديال داكشي اللي غتوصل لنا هاد لا ميثود تو سترينغ. صافي هذه هي تو سترينغ. غنمشيو نشوفو شنو كان مطلوب لنا اخر، نكريو دي كلاس فيه. حنايا غنمشيو نشوفو واش كرينا. افيشي يمكن قبل افيش. لا باقي افيشي لو صالير، هذيك باقي ما وصلنا ليها نظن. كاين لا باقي بصح فتها ودرنا اي ميثود باش نافيشيو الصالير. قلت له المهم هذه قلت لكم هاد لو موكلي باش هي في بلاصه برانت بالنسبه للبروغراماسيون اللي هو سيستيم بوين اوت بوين برينتلين. قلت له افيشي لي لو صالير دو المهم ديك هاد ديس. المهم لو صالير غنشوفوا هاد ديس في يعني ديك الصالير اللي غيكري ليا هو هذا لو لا نو بصل لو صالير ديك زائد هي كونكاتيناسيون يمكن بحال كتجمع. هاد زائد كتعني بوبليك، زائد كنرمزوها البوبليك، يعني هاد الاسم هذا غيبان هنايا فاش غنافيشي. قلت له خليه يبان، فهمتوني كيفاش؟ حيت الا درت هنايا ناقص ديك الاسم ما غيبانش، وإلا درت بروتيكتد كنرمزو ليها بدياز. الا درت هنايا دياز غيقدروا يشوفوا هاد الاسم هذا، يقدروا يشوفوه فقط الناس اللي خدامين معايا في ديك مثلا في ديك الشركه، ولكن الناس الاخرين ما يشوفوش. قلت له دابا الاسم هذا غيكون الاسم ها هي من هاد ليس لو صالير دو فلان غيكون هو زائد صالير. غنمشيو كلنا من بعد غنكريو هو 3 كلاس فيه اللي هما الشيف والديريكتور والاوفرير. شنو كتبنا في هاد الكلاس هذا؟ شنو كاين هنايا؟ واحد الحاجه غنقولها لكم في هاد البوليمورفيزم. كنستعملوا لو موكلي اكستنس. هاد لو موكلي هذا كنقول بمعنى كنقول له هاد لا كلاس هادي راه كتورث ولا كتاخذ شي حاجه من لا كلاس سالاريي. ضروري تستعملوا ضروري تكتبوا هاد لو مو اكستنس. الوغ هاد نفس الشيء مهم. جي نسقسك تفضل. في الكلاس اللي قبل، رجع للكلاس اللي قبل. سالاريي سالاريي هي في ديك ديس اللي كاينه في سيستيم دوس او دوس برينتلين. هذيك خصها تكون ديس دوت ديس بوان سالاري بوان سالاري. حيت ما خصنا هنايا واش كتهضر هنايا كتشوف هاد هادي لو صالير دو ليس لو صالير دو ليس ياك. حنايا بغينا ماشي بغينا يافيشي لينا الصالير، هنايا بغينا يكون هنايا الاسم ديال ديك الشخص فلان. كنقولوا له صالير دو فلان ديال واحد الشخص، وداك الشخص ها هو غيجيبها من هنا ليس بوان. فهمتيها؟ كتوضيح بسيط. سمح لي على الدخله. بالنسبه للديس على حسب اللي بانت لي بحال كتبرانتي كتافيشي لوبجي، والافيشاج ديال لوبجي عندها علاقه مع تو سترينغ. انا باقي ما شفتها. ماشي مشكل. هي في الاصل عندنا تو سترينغ في الاصل في الكلاس اوبجي افتراضيا كيافيشي واحد الكود واحد الادريس نسيت اش كيتسمى. المهم بالحق في هذه الحاله كيف ما عملت ايمان ديكلارات واحد الميثود اسمها تو سترينغ. فملي كنبرانتيو ديس في هذه الحاله كيرجع لي ديك تو سترينغ. يعني شنو غادي ريتورني تو سترينغ؟ كيريتورني نو، يعني
في هذه الحاله غادي تافيشا نو على حسب اللي فهمت انايا، والله اعلم. الى كان شي توضيح اكثر من عندكم كنظن بلي داكشي هو اللي كاين. داكشي اللي بان لي. وحتى عاوتاني الى خرجتي على المين وخديتي مثلا شي اوبجي درتيه برانت الين ديك الاوبجي هذاك، يعني بلا بوا بلا والو، يعني اوبجي حافي، شنو غادي يعمل؟ غادي يرجع لي ديك تو سترينغ ديالها، وغادي تافيشا داكشي اللي غادي يريتورنيه. فوالا هاد تو سترينغ. الوغ جيسبيغ يكون الاخ فهم الفكره. انا اعرف على ديس انها كتعني انك تعيط للكلاس ديالك هذيك اللي فيها انت نيت. في هذه الحاله فري تريتورنا لونو، حيت عندنا واحد الميثود سميتها توستري كتريتورني لونو. وي سي فغي. ذيس بونس كتعني الاوبجي اللي حنايا فيه اذا، يعني ماشي شي اوبجي بعيد، ولا كنعنيو بها الاوبجي اللي حنايا فيه وماشي الكلاس اوبجي، او اللي كتسمى نسيت المصطلح. شي حاجه اخرى وقيلا الفاريابل دانستونس. لانستونس كتسمى لانستونس اللي حنايا فيه. فوالا. الوغ نكملو. مشينا كرينا هاد لي كلاس في لي 3 كلاس في، كما قلت لكم كنستعملوا لو مو كلي اكستنس، يعني كنقولوا هاد اوفريي وهاد ديريكتور وهاد الشيف كياخذوا شي حاجه من لا كلاس سالاريي من لا كلاس مير سالاريي. اكستند المعنى ديالها بالعربيه هو الامتداد، بحال تجي من شي حاجه امتداد. صحيح صحيح. الوغ ليك هنايا شنو كاين هنايا حتى هادشي بصراحه الله باقي ما عرفتش شنو الضوء ديالها. شنو كاين هنايا؟ كاينه اون ميثود اللي هي اوفريي بنفس الاسم ديال هاد لا كلاس هادي، وديكلارينا فيها الفاريابل لوكال نو. يعني هادشي بصراحه باقي ما عرفتش الضوء ديالها، غير سمحوا لي. ماشي مشكل. ممكن نزيد واحد الاضافه على حسب السوبر اللي عارف عليه هنايا، بحال كتختار شنو باغي تيغيتي من هاد الكلاس اللي اختاريت اللي حطيتيه مورا اكستند. نيشان صحيح. كيفاش زعما كتختار شنو بغيتي من ديك سالاري. حنايا بغينا الاسم، حنايا عملنا تما. المهم غير سمحوا لي. هنايا مثلا درنا شنو كنطلب منا اخر. حنا كرينا ديك اوفريي وعرفنا ليسونسيال فيها هو ديك اكستنس نو اكستنس و صافي. ديك سوبر راه باقي ما ضبطتهاش انا مزيان. كريي من بعد في اخر شيء قال لنا نكريو اون كلاس بايمون اللي كتحتوي على الاري ليست دي سالاريي، وكتافيشي لنا ديك البايمون. الوغ شنو درنا هنايا بعدا؟ هاد امبورت غنشرح لكم هادشي كما مكتوب هنا. امبورت جافا بوين ايتيل بوين اريست. شنو كنقصدو بهاد الكتابه هادي؟ انه كاين عندنا واحد باكاج، واحد الدوسيي اللي سميتو جافا، وهاد جافا في الداخل ديالها كاين واحد الدوسيي سميتو ايتيل ولا واحد باكاج. وفي هاد ايتيل هادي كاين واحد الدوسيي اللي سميتو اريست. حنايا كرينا لا كلاس ديالنا اللي سميتها بايمون كما طلبوها منا. من بعد جيت امبورت بحال كنعيطوا لشي بيبليوتيك، بحال كنا كنعملوا في السي مثلا اذا شي حاجه ماشي مديكلاريه كنعملوا امبورت. نيشان هي يعني كنقول لهم مشي ليا، يعني مشي عيط ليا على الرايليست اللي كاينه في ايتيل اللي كاينه في جافا. هنايا كرينا ان اوبجي اللي سميتو عالي، ديت ان اوبجي اللي سميتو عالي دو تيب ديريكتور، يعني يكون هو ديريكتور. وهنا كتبت لي كونستركتور هنايا عالي. نفس الشيء هنايا عمر، هنايا جمال، هادو سوسون دي زوبجي. دابا غنشوفوا هاد الراي ليست شنو فيها. الراي ليست قلت لكم هي عباره عن طابلو.
وكاين ديك الرايست. المهم ما علينا. في هاد سالاريي هادي هاد كتبيت ان الرايست يعني طابلو سميتو كرييت الرايست سميتو سالاريي الاسم ديالو. وفي هاد هنايا بين هاد اكبر واصغر كيكون لو تيب ديال لي زيليمون اللي غيكونوا في هاد سالاريي، ولو تيب ديال لي زيليمون اللي غيكونوا في هاد سالاريي راه لو هو سالاريي، هو هاد لا كلاس هادي. فهمتوني كيفاش؟ الوغ هنايا شنو عملت؟ قلت له هاد لوبجي هذا سالاريي، هاد الطابلو هذا سالاريي، نمشي اجوتي لي فيه هاد علي، ومشي اجوتي لي فيه هاد عمر، ومن بعد اجوتي لي فيه هاد الاسم جمال. هنايا باش يافيشي ليا درت فوق سالاريي. هادشي صراحه باقي ما ضبطوش في هاد الفور. صافي هادشي اللي عندي نشرح لكم هاد الساعه. فاش غندير هادشي يخدم ويعطيني بلي لي سالاريي دو عالي اي هادشي كاين في ديك لا كلاس الاولانيه. ها هي لو سالاريي دو عالي اي. هادو جبناهم من دوك لي كلاس اللي كنا كتبنا فيهم شحال الصريف ديالهم والاسم ديالهم. صافي هادشي اللي كاين هاد الساعه. جيسبر يكون فيكم ولو غير شويه تكونوا استفدتوا معايا. استفدنا بزاف، شكرا. اللي الله عنده يرحم اي والديك. سؤال في هادشي اللي شرحتي تفضل. نتمنى شي حصص اخرين حتى هما وتكمل معنا تانتينا الا فهمتي شي حاجه. شكرا بزاف. الا عجبكم الشرح ديالي نعمل لكم اون اوتر سيونس باش نكمل لكم الشرح ديال لي زوتر كونسيبت اذا بغيتو طبعا. ان شاء الله الشرح مزيان، الشرح واضح بزاف. شكرا، بغينا ان شاء الله. صافي ان شاء الله ونشوفوا شي نهار نديرو فيه هذا السيونس. شكرا بزاف، الله يحفظك.